الحنان، مين هو الشخص السلبي؟ الشخص السلبي ببساطة هو شخص بتكون أنت عم تأشر له بإصبعك على القمر وهو عم يطلع على إصبعك. قوي. هو بالفعل هيك، يعني الفرصة بتصير عائق، الحل بصير مشكلة، دايماً عندهم أفكار سوداوية وأفكار سلبية. شو الحل؟ الحل إنك أنت ما تسألهم رأيهم، لأنه أي سؤال لرأيهم هي فرصة لاصطياد الأخطاء. يعني حتى عندهم قاموسهم الخاص، عندهم كلماتهم، ما تعمل، ما تسوي، غيرك جرب، غيرك فشل، اوعى، اصحى، مستحيل، عندهم هيدي الكلمات. هن لو بيقدروا يحولوا كل هيدي الطاقة السلبية لطاقة إيجابية بيكونوا كتير ناجحين. بدي خبرك شغلة، subconscious اللي هو العقل الباطني، حتى لو أنت عم تحكي عن غيرك هو ما بيفهم هيدا الشيء، هو بيعرف إنه أنت عم تحكي عن نفسك. يعني وقت ما أنت تقول هيدا الشخص فاشل، هيدا الشخص غير محترم، هيدا الشخص مكروه، هو بيفهم إنه أنت عم تتكلم عن نفسك. فنصيحتي لهود الناس السلبيين إنه يختاروا كلماتهم.